يوم 10 أبريل 2006 طيارة DC-9 بتحط على الحدود ما بين أمريكا والمكسيك، وبالصدفة حرس الحدود بيقفشهم بحوالي 6 طن كوكايين. جبتوا الطيارة منين يا ابني انت وهو ودفعتوا فلوسها ازاي؟ تطلع الطيارة بتاعت منظمة إرهابية اسمها سينالو التابعة للمجرم الشهير إلي تشارب. 22 شهر من التحقيقات المستمرة من إدارة مكافحة المخدرات الأمريكية والمكسيكية، تطلع الفلوس اللي اتدفعت تمن للطيارة فلوس مغسولة عن طريق واحد من أكبر البنوك الأمريكية، بنك ووكوفيا، واللي مع التحقيقات ثبت تورطه في عمليات غسيل أموال بقيمة 378 مليار دولار. اهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم FFI. حكاية اي غسيل اموال في الدنيا بتبدأ عند رجال العصابات والمنظمات الارهابية، واللي بيكون معهم فلوس كتير جدا الليجل ومحكومين في ان هم يصرفوها، مش عارفين يصرفوا منها مبالغ كبيرة من غير ما يثيروا الشكوك حواليهم. وطبيعي مفيش حد هيبقى معاه الفلوس دي ومش هيبقى عايز يصرف منها ويتمتع بيها ويتبسط، يشتري عربية لابنه، يشتري فيلا، يشتري طيارة زي سينالو ينقل بيها البضاعة بتاعته. عشان كده الناس دي دايما بتدور على الطرق اللي تحول لها الفلوس الليجال دي لفلوس ليجال يقدر يصرف منها وينبسط براحته. وده بيحصل عن طريق ان هم يمرروا الفلوس دي عن طريق البنك ويعملوا عليها اكتر من ترانزاكشن علشان يخفوا مصدر الفلوس تماما، او ممكن كمان ان هم يشغلوها في بيزنس والبيزنس يفضل يدور الفلوس الغير شرعية وتخرج من البيزنس فلوس شرعية. ودايما بنقول على البيزنس ده هو واجهة الأعمال الغير شرعية. عم إلي تشابو ده راجل مجرم فعلا محدش قادر عليه. كل ما السلطات المكسيكية تقفشه وتمسكه وتحبسه يهرب من السجن، واللي يضحكك ان هو بيهرب بنفس الطريقة اللي بيهرب بيها المخدرات عن طريق الأنفاق. قلب حياته بريزون بريك. تخيل يا سيدي منظمة إرهابية زي دي معاها فلوس قد ايه؟ معاهم كام دول؟ ومحتاجين فعلا ان هم يغسلوا الفلوس دي علشان يقدروا يصرفوا منها بكميات كبيرة من غير ما يثيروا الشكوك حواليهم. فالناس دي عندها نيد فعلا لعملية غسيل الأموال. عشان كده قعدوا يفكروا ويخططوا ازاي يستغلوا الثغرات اللي موجودة في السيستم بتاع بنك ووكوفيا، ويقدروا من خلالها ان هم يعملوا اكبر عملية غسيل اموال حصلت لحد دلوقتي. على الناحية التانية إدارة بنك ووكوفيا كانت واحدة من رواد الإلكترونيك بانكينج في أمريكا، واللي كانت بتحاول تخلق منتجات كتير تخدم عملاء كتير علشان تزود الليفل بتاع المبيعات بتاعتها. وكان واحد من التارجت كاستمر المهمين جدا بالنسبة لإدارة بنك ووكوفيا هو المهاجرين المكسيكيين. البنك كان شايف ان عدد المهاجرين المكسيكيين لأمريكا عمال يزيد، والناس دي عندها نيد فعلية في ان هي تحول فلوسها من أمريكا للمكسيك والعكس. علشان كده راح على طول لشركات الصرافة وتحويل الأموال المكسيكية وعمل معاهم حسابات كتير تحت مسمى الكوريسبوندنت بانك اكاونت. والكوريسبوندنت بانك اكاونت ده حساب البنك بيقدم فيه لشركات الصرافة وتحويل الاموال خدمات مالية كتير، يحصل لهم شيك، يسهل لهم تحويل فلوس، يجمع لهم كل الفلوس بتاعتهم من البنوك في حساب بنك واحد وياخد قصاد الكلام ده فيز. بس خلينا نركز في الخدمات اللي قدرت عصابة إلي تشابو تستغلها في عمليات غسيل الأموال بتاعتها. الخدمة الأولى كانت البالك كاش، والخدمة دي كانت بتسمح لشركات تحويل الأموال والصرافة المكسيكية إن هي تلم الدولارات من المكسيكيين والعملاء بتوعها في المكسيك وتحولها حرفيا من المكسيك لأمريكا عن طريق عربيات نقل الأموال. الخدمة التانية كانت الباوش ديبوزيت أو مركز الإيداعات، والخدمة دي كانت بتسمح لشركات الصرافة وتحويل الأموال المكسيكية إن هي تسمح للعملاء بتوعها إن هم يجمعوا الشيكات بتاعتهم في حساب واحد هو حساب بنك ووكوفيا. والحقيقة البنك كان من الرواد في الحتة دي، ده طورها وخلاها إلكترونيك وما بتتعبش في حاجة. كل اللي على العميل إن هو يصور الشيك ويبعته لشركة الصرافة اللي تبعته للبنك ووكوفيا اللي ينفذ عمليات السحب والإيداع إلكترونيا. مفيش أسهل من كده ولا أحسن من كده بالنسبة لعصابة إلي تشابو. رجالة إلي تشابو كانوا بيهربوا المخدرات من المكسيك لأمريكا عن طريق الأنفاق، يجمعوا الفلوس في أمريكا ويرجعوا الفلوس من أمريكا للمكسيك عن طريق نفس الأنفاق. وأول ما الفلوس توصل للمكسيك يبدأوا يرجعوها تاني ويحولوها تاني لأمريكا
عن طريق البرامج اللي عاملاها شركات الصرافة وشركات تحويل الأموال مع بنك ووكوفيا. وبالرغم من ان تحقيقات مكافحة المخدرات سواء في امريكا او في المكسيك كلها كانت بتشاور على ان عمليات غسيل الاموال بتحصل عن طريق شركات تحويل الاموال وشركات الصرافة المكسيكية، لكن بنك ووكوفيا فضل مكمل في التعامل معاه وما خرجش من السوق زي بنوك تانية كتير اول ما شافت كده خرجت من السوق علشان ما تبقاش في ريسك القيل والقال. لا مش بس كده، ده اول ما بنك يونيون بانك في كاليفورنيا ساب البزنس خالص، راح بنك ووكوفيا بدأ يعين الناس اللي كانت شغالة في يونيون بانك على الحسابات بتاعة المهاجرين المكسيكيين والشركات المكسيكية، وبدأ يعينهم علشان ياخد ماركت شير أكبر ويزود الشغل بتاعه في المكسيك. وفعلا الاستراتيجي حققت نجاح باهر، والبنك بيقدم خدماته ل 220 شركة تحويل أموال وصرافة مكسيكية، وعمل لهم بيزنس يونت مخصوص في ولاية ميامي. على الناحية التانية من العالم تحديدا في لندن، بنك ووكوفيا عين لنا مارتن وود كأنتي ماني لوندرينج أوفيسر، واللي كل مسؤوليته إن هو يحمي البنك من عمليات غسيل الأموال المحتمل، ويتأكد دايما إن البنك ملتزم بقرارات وزارة الخزانة الأمريكية، واللي كل دورها إن هي تحافظ على الأمان المالي الأمريكي، وإن هي تحافظ على الظروف اللي تخلي معدل النمو ثابت في أمريكا وبيزيد. المهم مارتن وود كان شاطر قوي في شغله، وكان من المدرسة اللي بتقول إن الأهم من مراقبة حركة الفلوس والفلو اوف كاش هو مراقبة الإجراءات والقواعد اللي البنك عاملها علشان يحمي نفسه من عمليات غسيل الأموال، بإن هو يعرف العملاء بتوعه كويس ويبقى عنده قاعدة عملاء محترمة، واللي احنا بنسميها Know Your Customer Standard. يعني المفروض أول سؤال نسأله لنفسنا كبنك ايه هي الإجراءات المتبعة علشان نعرف مصادر فلوس العملاء وهل هي ليجال ولا لا، علشان احمي نفسي من العمليات المشبوهة. وبما ان وود كان حريف قوي في الشغلانة بتاعته، فأول حاجة اكتشفها ضعف ليفل بيانات العملاء والكي واي سي Know Your Customer Data عند البنك. وأول مجموعة تقارير طلعها كان فيها تقرير مخصوص بيتكلم عن ضعف البيانات وحاجة البنك ان هو يطور البيانات بتاعة العملاء بتوعه. وبناء على منصبه كأنتي ماني لوندرينج اوفيسر بدأ يشدد إجراءات الرقابة ويجمع بيانات كبيرة للعملاء علشان يعلي الليفل بتاع بيانات العملاء عند البنك. وفي أغسطس سنة 2006 وود قدر يقفش شوية ترانزاكشنز مع شركات تحويل الأموال وشركات الصرافة المكسيكية. الترانزاكشنز دي كانت بالنسبة له مشبوهة جدا. على الناحية التانية في المكسيك والتحقيقات ورا حادثة الطيارة اللي كانت شايلة الكوكايين والفلوس اللي كانت متحولة علشان تشتري الطيارة، اكتشفت السلطات ان هي متحولة عن طريق نفس شركات تحويل الأموال والصرافة المكسيكية. بس علشان تعرف تطورات التحقيقات اللي بيعملها مارتن من جوه مكتبه في لندن والتحقيقات اللي بتعملها إدارة مكافحة المخدرات في أمريكا والمكسيك من الناحية التانية، لازم تعمل سبسكرايب وتفعل الألارم، وهستناك الحلقة الجاية. سلام.